شنو هاي؟ قال خويا الحقنا، هاي دكتورة بان انقتلت وراح افتح لك كاميرا. طبعا بعدهي، وطبعا من فتحوا لي كاميرا استاذ سامر، هاي الدشداشه الموجودة هاي مو ثوبها، والدشداشه طبعا اني بالمناسبة احنا ايش قد كشفنا جرائم، كان اختصاصنا هو هذا. فحتى الثوب مرفوع لي فوق، المشهد لا يطاق، الجهاز التناسلي ما موجود، رحم ما موجود، البنية ممزقه تمزيق، يعني ما يسويها حشى الحضور حشى السامع الخنزير. ويلي. هو وحشية. ويلي. انا من خلال تعرف احنا درسنا ورحنا للاردن ودرسنا الجرائم، وهسه راح احكي لك شلون نكشف الجرائم. ايه. وراء هذه المسالة. طيب. طبعا هاي مو مال موس، مال هاي مال سكينة اقصابه. سكينة الاقصابه تصير اقوى من الموس مال العمليات، ليش؟ لان الفتحة تصير كبيرة، اي ضربه يصير فتحتها كبيرة. فهم هاي سكينة قصابه مال قصاب. ودكتوره بان قاومتهم من اغتصبوها، من اخذوها واغتصبوها بيدها شعر وبضافرها لحم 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 بضافرها من المقاومة، مضروبة براسها من ورا الدرنفيس وهي تشكه براسها. انا طبعا فتحوا لي كاميرا واحكي وياهم شلون هسه انا وياك. زين، مخنوقه بحبل، مضروبة بوكسيات بعينها، مضروبة بوكسيات بجبينها، مضروبة في رجلينها، اعتقد بوري او عوده قوية، يعني بظهرها، يعني فد شو اقول لك، مال واحد متقابلين عليه 4 3 مكسرين تكسر قبل لا يجيبونها. زين، كل هذا المسالة قلت لهم انتم هسه شنو شو تقولون؟ تقريركم؟ قال التقرير كتبنا، احنا كتبنا تقرير انه جريمة قتل وتمثيل بالجثه. هاي الاطباء نفسهم الموجودين بالطب العدلي اللي اول ما جوا المستشفى خلينا نقول. راحت المسالة بالليل سولفوا، لا والله ورا 3 ساعات هم اتصلوا فتحوا لي الكاميرا، وقاعدين العدد الموجودين قاعدين 6، 2 بنات و6 ولد. قاعدين بصاله فاتحين تلفزيون، قالوا لي راح نشوفك، ما نقدر نرسل لك الفيديو لان احنا تعرف نخاف، مو نخاف عليك بس احنا يتابعون كل شيء. قلت لهم okay. حتى بهذا المكتب انسحبت له، قال انسحب لي ورا، سحبت لي ورا والله. سحبت لي ورا، قال حط يدينك، حط يديني شاهد، فتحوا لي على التلفزيون شلون اجت السيارة، شلون اخذتها، ورا ساعتين وثلث رجعتها. ويلي. امانه الله ورسوله.